يا صباح الفل. تخيل معايا كده لو عندك مساعد طول اليوم معاك وتقدر تديله المهام اللي انت عاوزها وينجزها لك. لا، واللي اكتر من كده ان كل حاجة مفيدة هيعملها المساعد ده الفايدة بتاعتها هتروح لك انت. يعني لو خليته يلعب رياضة جسمك انت اللي هيتظبط، ولو خليته يقرأ انت اللي هتستفاد، وهكذا. طيب لو قلت لك ان المساعد ده معاك فعلا، بس معلش يعني انت مدلعه ومخليه يعمل الحاجات اللي مش مفيدة، ويا ريتها مش مفيدة بس، لا دي مضرة كمان. عاوز تعرف ايه المساعد ده وازاي تسخره لخدمتك وتطويرك؟ يبقى تتابع الحلقة دي لآخر ثانية فيها. انا نادي ودي حلقة جديدة من فكرة الصبح. في الحلقة اللي فاتت بدأنا سلسلة العادات الذرية للكاتب جيمس كلير، واتكلمنا فيهم عن 3 أفكار ذرية فعلا لازم نفهمهم علشان نبتدي نكون منظومة العادات الذرية. ولو ما شفتش الحلقة أبقى أرجع شوفها، وما تقلقش الترتيب مش مهم، ممكن تشوفها بعد ما تخلص الحلقة دي. المساعد اللي كلمتك عنه في البداية هو عاداتك، وبما انها بقت عادة فاوتوماتيك كده بقت تتعمل لوحدها، يعني من غير اي مجهود ذهني او عقلي. وبالتالي فلو انت حولت الحاجات المملة والصعبة في يومك لعادات، فانت كده كأنك بتديها للمساعد بتاعك. وبالمناسبة اللي مسؤول عن المساعد ده هو عقلك اللاواعي، واللي بيخليه يعملها تلقائي من غير ما يجهد ذهنك او عقلك الواعي، وبالتالي بتعملها من غير ما تفكر أو تكسل إنك تعملها أصلا. لكن معظمنا بيستخدم المساعد ده غلط، وبيخليه يكون مسؤول عن الأعمال الغير مفيدة والمضرة، وأقصد هنا العادات السيئة في حياتنا. كده أعتقد أنت فهمت إيه هو المساعد وإيه أهمية العادات الجيدة في حياتنا. وهنا هنروح لنقطة مهمة جدا، وهو إزاي أكون العادات الجيدة. في كتاب العادات الذرية لجيمس كلير بيقول إن العادة بتتكون من 4 مراحل، وهي الإشارة والرغبة والاستجابة والمكافأة. وال4 مراحل دول بيحصلوا في جزء من الثانية تقريبا. يعني مثلا لو أنا قلت لك دلوقتي إنك لو ضغطت على زرار اللايك اللي تحت الفيديو هتاخد $100، هتعمل إيه؟ هتضغط لايك، صح؟ أو اللي حصل دلوقتي إنك مريت بال4 مراحل اللي قلت لك عليهم. مجرد ما أنا قلت لك على $100 بقى عندك إشارة إنك لو عملت فعل معين هتاخد مكافأة، وده ولد عندك الرغبة انك تاخد المكافأة دي، خليتك فعلا تدوس لايك. ودي بقى مرحلة الاستجابة. الاكتر من كده بقى انك كل مرة هتشوف فيديو ليا تلقائي كده هتدوس لايك، وفي الحالة دي الفيديو بتاعي هيكون بمثابة الإشارة لبدء العادة بتاعتك، وبعد كده هتيجي الرغبة والاستجابة والمكافأة. والموضوع ده لو اتكرر مرة والتانية بقى خلاص عندك عادة انك اول ما تشوف فيديو ليا تدوس لايك، وهكذا. قيس ده على كل حاجة. بقى عندك عادة انك تفتح الموبايل بسرعة مجرد ما تسمع الصوت ده، ولو شميت ريحة الشاورما حتى وانت مش جعان في الغالب هتشتريها، وهكذا. مجرد ما هيكون في إشارة باقي الخطوات هتتعمل تلقائي. طب تعالى دلوقتي نعدل على المثال اللي فات شوية ونقول مثلا ان انا قلت هديلك $1 مكافأة، بس في مقابل انك مش بس تعمل لايك للفيديو، لا انت هتعمل لايك للفيديو وتبعته ل10 من صحابك. هنا ايه اللي هيحصل؟ في الغالب كده انت مش هتاخد الاكشن ده. ليه بقى؟ لان المكافأة ما بقتش مغرية زي الاول، كمان الفعل بقى اصعب وفيه خطوات كتير. وده بقى السبب اللي بيخلينا ما نعرفش نكون عادات جديدة بسهولة. وعلشان كده اشتغل جيمس كلير في كتاب العادات الذرية على ال4 مراحل دي. وقال علشان نقدر نكون عادات جديدة ومفيدة لازم نلتزم ب4 قوانين مهمين جدا. القانون الأول اجعلها واضحة، القانون الثاني اجعلها جذابة، القانون الثالث اجعلها سهلة، والقانون الرابع اجعلها مرضية. وبكده أي عادة عاوز تكونها جديدة لازم تكون واضحة وجذابة وسهلة ومرضية. وال4 قوانين دول اللي هنتكلم عنهم في خلال الفيديو. وطبعا عارفك هتسألني السؤال بتاع كل مرة، وهو ازاي اطبق القوانين دي. هناخد اول قانون وهو اجعلها واضحة. في واحدة من التجارب اللي اتعملت على مجموعتين بهدف اكسبهم عادة جديدة، بدأوا مع المجموعة الأولى بمحاضرة تحفيزية عن فوائد الرياضة وأهميتها لجسمنا، أما المجموعة التانية فادوهم نفس المحاضرة التحفيزية لكن زودوا عليهم حاجة واحدة بسيطة، وهي أنهم يعملوا خطة لممارسة الرياضة الفترة الجاية. والخطة كانت بسيطة جدا، وهي عبارة عن جملة كل واحد بيكتبها وبيقول فيها أنا همارس الرياضة الفلانية يوم كذا الساعة كذا في المكان الفلاني. باختصار يعني هم هيحددوا هيعملوا ايه ويحددوا المكان
والزمان. المفاجأة بقى انهم لما تابعوا النتائج لقوا ان حوالي 35% من المجموعة الاولى مارسوا الرياضة مرة واحدة في الأسبوع. أما المجموعة التانية فنسبة اللي مارسوا الرياضة منهم كانت 90%، وده طبعا فرق كبير جدا، وده كان بسبب أنهم كانوا محددين بكل وضوح المكان والزمان اللي هيعملوا فيه الرياضة دي. فتحديد الوقت والمكان يعتبر من أقوى وأوضح الإشارات لبدء العادة. علشان كده لما تيجي تبدأ عادة جديدة ما تقولش أنا هبدأ ألعب رياضة بس، أو أنا هبدأ أقرأ، أو أنا هبدأ آكل أكل صحي. لازم تكون محدد بالظبط أنا هلعب رياضة في الجيم كل يوم جمعة الساعة 10 الصبح. بالطريقة دي وبالجملة دي انت حطيت إشارة واضحة لبدء العادة. نقطة تانية لتقوية الإشارة هي انك تربط العادة الجديدة بعادة قديمة، وفي الحالة دي انت هتخلي العادة القديمة تعتبر إشارة لبدء العادة الجديدة. يعني مثلا لو قلنا ان روتينك الصبح كالآتي: بتصحى تغسل وشك وتفطر وتشرب حاجة، فدي تقريبا 3 عادات ومرتبطين ببعض، وممكن في النص تربط معاهم عادة أو 2 كمان. فتربط عادة غسل أسنانك مع غسل وشك، وتيجي وانت بتعمل مشروب ليك الصبح في الكام دقيقة اللي بيجهز فيها المشروب على النار تعمل رياضة في المطبخ. وممكن كمان تربط القراية بشرب القهوة أو الشاي أو أي مشروب انت بتحبه، وهكذا. وبموضوع الربط ده انت هتكون قدرت تكون إشارة قوية لبدء العادة. فكرة ثالثة لتقوية الإشارة هي البيئة المحيطة بيك، واللي أقصده هنا إنك تخلي في المكان اللي عاوز تعمل فيه السلوك الجديد حاجة تفكرك بالسلوك ده فعلا. يعني مثلا لو أنت عاوز تبدأ عادة القراية قبل النوم، خلي الكتاب موجود على سريرك، فلما تيجي بالليل تدخل علشان تنام الكتاب هيفكرك وتمسكه وتبتدي تقرأ. وهنا وجود الكتاب على سريرك هيبقى إشارة قوية لبدء عادة القراية. يبقى كده احنا خلصنا أول قانون وهو الإشارة، وهنخليها واضحة ومحددة لما نحدد المكان والزمان لممارسة العادة الجديدة، ولما نربطها برضو بعادة قديمة، ولما تحط حاجة في البيئة المحيطة تفكرك بالعادة دي. ودلوقتي نروح للقانون التاني وهو اجعلها جذابة. كنا اتكلمنا قبل كده عن الألم والمتعة، وقلنا باختصار إن كل تصرفات الإنسان وراها حاجتين: يا إما يحصل على المتعة أو يهرب من الألم. وعلشان تكتسب عادة جديدة لازم تربطها بالمتعة، وكل ما كانت ممتعة تبقى احتمالية إنك تكتسب العادة دي أكبر بكتير. كمان أنا أنصحك بنصيحتين مهمين جدا في تنفيذ القانون ده. أول حاجة هي إنك تربط العادة الجديدة بسلوك أو بنشاط ممتع بالنسبة لك. يعني لو أنت بتستمتع بالفرجة على التلفزيون ممكن تعمل نشاط أو تعمل رياضة وأنت بتتفرج على التلفزيون. كمان ممكن تخصص طبق من الخضار تاكله وأنت بتتفرج. وعلى فكرة ده اللي عملوه معانا اللي بيشتغلوا في صناعة الترفيه، لما ربطوا ما بين مشاهدة فيلم في السينما وأكل فشار فبقت عادة. وهكذا كمان في الإعلانات لما ربطوا لنا شرب البيبسي بالإنتعاش. ويمكن المثال الأوضح لما جم في الإعلانات وربطوا الرجولة بمشروب زي بريل اللي طعمه صعب جدا لكن هتشربه علشان انت راجل. فربط العادة بالمتعة اللي هتحصل عليها بعد تنفيذها زي إن يكون عندك أو عندك جسم مثالي، ده هيساعدك في إنها تكون جذابة أكتر. كمان ربطها بممارسة نشاط معين انت بتحبه هيخليها جذابة أكتر. والنصيحة التانية في القانون ده هي إنك تمارس العادة الجديدة مع أشخاص تانيين. ده هيشجعك إنك تلتزم بالعادة أكتر، خصوصا لو كان مع حد من أصدقائك أو من الناس القريبة منك. يعني تتفق تروح الجيم 2 مرات في الأسبوع مع أكتر من صديق ليك، فتروحوا شلة كده مع بعض وتستمتعوا بالصحبة والعادة الجديدة، وهكذا. وده كان القانون التاني: اجعلها جذابة. وهنعمل كده لما نربط العادة الجديدة بالمتعة ولما نشاركها مع الناس القريبين مننا. ودلوقتي نروح للقانون الثالث وهو اجعلها سهلة. في تجربة اتعملت في واحدة من أكاديميات التصوير واللي قسمت طلابها لمجموعتين. المجموعة الأولى وقالوا لهم إنهم محتاجين يصوروا أكبر عدد من الصور في خلال شهر، وعلى قد عدد الصور هياخدوا درجات. أما المجموعة التانية فقالوا لهم إنكم محتاجين تصوروا صورة واحدة بس في خلال شهر، بس لازم الصورة دي تكون بأعلى جودة، وبحسب الجودة هتاخدوا درجات. وقبل ما أكمل لك إيه اللي حصل عاوز أسألك سؤال: تفتكر أفضل صورة من ناحية الجودة هتطلع من أنهي مجموعة منهم؟ أنا في البداية توقعت إن المجموعة التانية هي اللي هتقدم أفضل صور من ناحية الجودة، لأنه كل واحد فيهم هيركز على الجودة مش العدد. لكن اتفاجئت لما عرفت إن الصور الأعلى جودة خرجت من المجموعة الأولى، واللي كانت مهتمة ومركزة إن هي تخرج أكبر عدد من الصور.
لكن الكاتب بيوضح لنا الموضوع ويكشف لنا السر، وبيقول إن مجموعة الجودة قعدت تصعبها على نفسها ويحطوا نظريات للتطبيق، وده خلاهم ما يعملوش حاجة. أما مجموعة العدد فكانوا مركزين على الإنجاز فسهلوا الموضوع على نفسهم، ولأنهم صوروا عدد كبير من الصور ده خلاهم يختبروا زوايا تصوير مختلفة، وبالتالي قدروا يطلعوا من الصور الكتير دي مجموعة صغيرة من الصور كانت جودتها عالية جدا. وده تقريبا اللي بيحصل معانا لما بنبدأ عادة جديدة، بنبقى عاوزينها كاملة من أول خطوة، وبالتالي بنصعبها على نفسنا ومش بنكمل خالص. والكاتب في القانون ده بيقدم لنا نصيحتين نسهل بيهم العادات الجديدة على نفسنا. أول نصيحة فيهم وهي مبدأ الدقيقتين، وبيقول لنا إن أي عادة جديدة ما تمارسهاش أكتر من دقيقتين في اليوم، بس ما تاخدش موضوع الدقيقتين ده حرفيا في كل العادات. يعني عادة ممارسة الرياضة في الجيم ما ينفعش معاها موضوع الدقيقتين، لكن المقصود هنا انك تخلي الوقت اقل حاجة في البداية لغاية ما تثبت العادة، وبعد كده تزود واحدة واحدة. والنصيحة التانية علشان تخليها سهلة هي انك تقلل عدد الخطوات. يعني مثلا لو هتنزل الجيم ما تشتركش في جيم بعيد عن بيتك او عن شغلك، لانك هتصعب الموضوع على نفسك. وده كان القانون الثالث، اجعلها سهلة. واهم نقطة فيه انك تخلي العادة سهلة في بدايتها، ومش لازم تبتديها كاملة من الأول. ونروح دلوقتي للقانون الرابع وهو اجعلها مشبعة. واتكلمنا في النقطة دي في بداية الحلقة لما قلنا إنه طول ما المكافأة كبيرة والمجهود قليل يبقى سهل نعمل السلوك، والدافع هنا هيكون كبير، وعكس الكلام ده هيصعب الموضوع علينا. وعلشان كده جيمس كلير بينصحنا بنصيحتين بيهم هنخلي العادة الجديدة أو السلوك الجديد مشبع مؤقتا لغاية ما تظهر نتائجه ويكون مشبع على طول. والنصيحة الأولى وهي إنك تكافئ نفسك في كل مرة تكرر فيها السلوك. النهاردة قريت 10 صفحات بتوعك، يبقى تكافئ نفسك وتشجع نفسك حتى لو بحاجة بسيطة. والنصيحة التانية هي انك تخلي التقدم يكون ملحوظ قدام عينك، ودي في حد ذاتها هتحسسك بالإنجاز دايما. وعلشان تعمل كده انت ممكن ترسم سلم فيه عدد درجات كتير، وفي نهايته ترسم نفسك بشكلك الجديد والهوية الجديدة بتاعتك بعد نجاحك بالالتزام بالعادة. وكل يوم تكرر فيه العادة الجديدة دي تعلم صح على درجة من درجات السلم، أو حتى تلونها بلون مختلف. ولو مش بتعرف ترسم ممكن تعملها من على جهازك أو تجيب حاجة جاهزة شبيهة ليها من على الإنترنت. دي مجرد فكرة تقيس بيها تقدمك وتخليه واضح قدام عينك. ودي كانت القوانين الأربعة لاكتساب العادات الذرية بطريقة سهلة. وعلشان طولت عليك المرة دي هنكمل الحلقة الجاية باقي أفكار الكتاب، وهنتكلم بالتحديد وبالأمثلة عن إزاي نبطل العادات السلبية من خلال عكس القوانين الأربعة دي. فتأكد انك مشترك في القناة ومفعل الجرس علشان ما تفوتكش الحلقة الجاية والأفكار اللي بشاركها معاك عموما. ودلوقتي أسيبك تدوس لايك للحلقة وتشاركها مع أصدقائك، وما تنساش الشعار بتاعنا اللي بيقول دايما اليوم أفضل من الأمس وغدا سيكون الأفضل. صباحك فل، واشوفك في حلقة جديدة من فكرة الصبح.